الطوارئ جهودها لإنقاذ المحاصرين. السعودية تواجه أمطاراً غزيرة قياسية مدن رئيسية مثل جدة والرياض، تعاني من انقطاعات في الكهرباء وأضرار هيكلية نتيجة الأمطار الغزيرة. الخسائر الاقتصادية تتزايد بسبب الأمطار الغزيرة في السعودية، إغلاق الأعمال وانهيار الطرق، وأضرار بالمجال الزراعي تزيد من الخسائر المالية بعد الأمطار المستمرة. عناوين: خسائر فادحة بسبب الأمطار في السعودية. أمطار غزيرة تسبب اضطرابات كبيرة في أنحاء السعودية. أمطار غير مسبوقة تؤدي إلى فيضانات وأضرار بالبنية التحتية وخسائر اقتصادية كبيرة في العديد من المناطق بالمملكة. الأمطار الغزيرة تخلف دماراً في المدن السعودية. أمطار غزيرة تغمر أنظمة الصرف وتغرق المنازل والشركات وتسبب تعطلاً واسعاً في حركة النقل. الفيضانات الناجمة عن الأمطار الغزيرة تحصد أرواحاً في السعودية. السلطات تبلغ عن وقوع ضحايا وأضرار كبيرة في الممتلكات، بينما تكثف خدمات الطوارئ جهودها لإنقاذ المحاصرين. السعودية تواجه أمطاراً غزيرة قياسية مدن رئيسية مثل جدة والرياض، تعاني من انقطاعات في الكهرباء وأضرار هيكلية نتيجة الأمطار الغزيرة. الخسائر الاقتصادية تتزايد بسبب الأمطار الغزيرة في السعودية، إغلاق الأعمال وانهيار الطرق، وأضرار بالمجال الزراعي تزيد من الخسائر المالية بعد الأمطار المستمرة. إصدار تنبيهات طارئة بسبب الأمطار الغزيرة في السعودية. السلطات تحث على توخي الحذر مع استمرار الأحوال الجوية السيئة التي تشكل خطراً على الأرواح والممتلكات.